المرأة تحب من يفسد حمرة شفاها وليس كحل عينيها. مرة ما تحب اللي يبكيها. بكيك كثير؟ لا قليل. بس كيف؟ طبعا إنسان محترم كويس معاك، يحبك، زوجك تحبه، بينكم يعني كل الألفة والمودة والرحمة. أكيد إذا أنت لو مربي قطو وراحت منك عم حطك دمعة عليها، عم حطك دمعة على بشر كان معاك أكيد. فأكيد بكيت على العشرة، ما هانت علي، لأني أنا لم أرتبط في شخص سيء. هلا ولا مرة فكرت إنه بدي أرجع له؟ أو عم تفكر بموضوع أو ما قلت لك هذه لو لفة تكرهها. فهمت، ما بترجعي بتعيدي لا فيها؟ لا لا لا، مش إيجو. لأني once أكون أخذت القرار، ليش أقول لك أنا ما أعرف أندم؟ أنا أخذ القرار عن تأني، عن صبر، لكن once أخذه ما عندي رجعة فيه.